مساء الخير. أقدم لكم نفسي، أنا آية منيب. اليوم راح أقدم لكم برزنتيشن بسيط أنا وزميلاتي عن السيمباثوميتك دراجز اللي هي إلها تأثير على أكثر من سيستم in the body، بس اليوم حنشوف تأثيرها على الكارديو فاسكولار سيستم. بالبداية أول سؤال راح يجي ببالنا هو What are the sympathomimetic drugs? Sympathomimetic drugs are mimic the effects of stimulating postganglionic adrenergic sympathetic nerves، أو بصورة ثانية ممكن نعرفها إنه هو drugs partially or completely mimic the actions of norepinephrine or epinephrine. يعني بصورة كلش بسيطة السيمباثوميتك دراجز عبارة عن ادرينرجيك دراجز راح يكون تأثيرها مشابه أو مقلد للإفكت of endogenous agonists of the sympathetic nervous system اللي طبعا مثال عليها الإبنفرين والنورابنفرين وغيره. هسه ننتقل إلى أنه هالأدوية شو راح تعمل. How did they act? Sympathomimetic drugs give their effect by act on the adrenergic receptors, both alpha and beta receptors. عندها أكثر من ميكانيزم تعمل بيها، ممكن direct act agonist وممكن indirect act agonist وممكن mixed act agonist، يعني حتكون between الdirect و indirect. بالdirect act agonist stimulate adrenergic receptors such as norepinephrine and epinephrine، يعني direct stimulation of receptors. بالindirect act agonist provoke the release of adrenergic transmitters such as amphetamine and cocaine. بالmixed act agonist كمثال عليها الإفيدرين والبسيدو إفيدرين. هسه راح نجي نشوف تأثيرها على البلد vessels وعلى الهارت. On the blood vessels, they increase constriction of peripheral blood vessels, means cause vasoconstriction by acting on alpha adrenergic receptors, lead to increase in the blood pressure. يعني من حيصير acting على الالفا receptors اللي موجودة بالبلد vessels راح يصير عندنا vasoconstriction وبالتالي حيزيد عندنا زيادة بالضغط increase blood pressure. Note: the danger of vasoconstrictors is that although they raise blood pressure, they also reduce perfusion of vital organs such as the kidney. يعني الخطورة للفازوكونستراكتورز بالإضافة إنه هو راح يزيد عندنا البلد بريشر، هو أيضا حيقلل البرفيوجن of vital organs، وبالتالي هذا راح نعتبره من السيريوس adverse effect. Agent may act on beta-2 receptors and cause peripheral vasodilation. يعني أكو أنواع من الدراجز ممكن راح تعمل على البيتا 2 receptors اللي موجودة بالبلد vessels، وبالتالي حتأدينا إلى peripheral vasodilation، وهذا عكس ما يحدث على الألفا adrenergic receptors اللي راح تأدينا إلى vasoconstriction. هسه حنجي نشوف تأثيرها على الهارت. They increase contractility and heart rate by acting on beta-1 receptors in cardiac muscle. يعني من راح تعمل الأدوية على البيتا 1 ريسبترز الموجودة بالكاردياك مصل حتأدينا إلى زيادة بالكونتراكشن وزيادة بالهارت ريت means تاكيكارديا. السلام عليكم، أنا الطالبة آية مهدي. بعد ما شرحت زميلتي عن السيمباثوميميتك و how act، هنا وصلنا إلى what are the main agent in this group، يعني الأدوية المتوفرة واللي يكون لها تأثير سيمباثوميميتك. راح تكون إنوتروبيك سيمباثوميميتك اللي هي تتضمن الدوبامين هيدروكلورايد والدوبيوتامين. يعني شنو هنا؟ هذني الأدوية راح يكون تأثيرها على الهارت، وبالتالي راح تسوي مايوكارديال كونتراكشن، فيكون إلها إنوتروبيك سيمباثوميميتك، أو تسوي لنا فازوكونستراكشن سيمباثوميميتك، يعني يكون تأثيرها على الأدرينرجيك ريسبتور الموجود بالبلد فيزلز، وبالتالي راح تسوي لنا فازوكونستراكشن. هاي الأدوية تتضمن الميترامينول، الميثودرين هيدروكلورايد، والنور أدرينالين نور إبنفرين، والفينيل إفرين هيدروكلورايد، والأدرينالين إبنفرين. فهنا راح نلاحظ صور للأدوية والدوزج فورم مالتها. مثلا عندنا الدوبامين هيدروكلورايد والدوبيوتامين راح تكون بشكل انجكشن، وهي ما راح تكون متوفرة بشكل تابلت لأن هي already unstable orally. الميترامينول أيضا يكون بشكل انجكشن، بينما الميثودرين راح يكون بشكل تابلت.
هنا مثل ما تشوفون الأدرينالين النور أدرينالين راح يكون بشكل injection، والفينيلإفرين هيدروكلورايد أيضا يكون متوفر بشكل injection. وأيضا مثل ما تلاحظون أنه الفينيلإفرين إلى another dosage form متوفرة اللي هو بشكل سبراي nasal spray نستخدمه for nasal congestion. فهنا راح نجي على what are the main indication of this agent، يعني ال uses of each drug. أول شي راح نلاحظ ال cardiogenic shock in infraction or cardiac surgery نستخدم الدوبامين والدوبيوتامين. أول شي لازم نعرف إنه شنو الكارديوجينيك شوك. الكارديوجينيك شوك هي condition إنه الهارت cannot pump enough blood to the body. فيقول إنه الدوبامين والدوبيوتامين هو ال drug of choice for this condition، لأنه مثل ما ذكرنا سابقا إنه this drug راح يكون إلها inotropic effect، راح تشتغل على الهارت وراح تسوي لي myocardial contraction. بعدين نقول استخدام آخر acute hypotension ميترامينول النور أدرينالين نور إبنفرين الفينيلإفرين هيدروكلورايد الأدرينالين إبنفرين. وبالسيفير orthostatic hypotension نستخدم الميتادرين هيدروكلورايد. يعني هذين الدراكس راح نستخدمها for hypotension بالacute hypotension. ليش؟ لأنه أيضا هم ذكرنا سابقا أنه these دراك راح يكون شغلها على الادرينرجيك ريسبتور الموجود بالبلاد فيزلز، وبالتالي راح يسوي vasoconstriction يعني increase بالبلاد بريشر. النقطة الرابعة يقول استخدام الكارديو بالمونري ريساسيتيشن الأدرينالين والإبنفرين. شو نقصد بالكارديو بالمونري ريساسيتيشن؟ هي يسموها بالعامية الانعاش القلبي، يعني من يوصل المريض حالة إنه مغمى عليه أو ما يقدر يتنفس نتيجة إنه عنده كاردياك أريست، فهنا راح يعطوه الأدرينالين والإبنفرين for increase the rate of return spontaneously circulation. بالأنجيو أدما والأكيوت أنافيلاكسيس نستخدم الأدرينالين والإبنفرين to reduce بالبادي allergic response. وأيضا النقطة السادسة control of bradycardia in patient with the arrhythmia after myocardial infarction if there is risk of systole or if the patient unable and has failed to respond to atropine نستخدم الأدرينالين والإبنفرين. عادة الأشخاص اللي عندهم براديكارديا أريثميا يستخدمونهم الأتروبين to increase بالهارت ريت، لكنه الأشخاص اللي هم unable أو fail to respond للأتروبين فنستخدم الأدرينالين والإبنفرين. والنقطة السابعة نستخدم الكاردياك ستريس تيست اللي هو الدوبيوتامين. شو نقصد بالكاردياك ستريس تيست؟ الكاردياك ستريس تيست هو مثل ما نسميه بالعامية الاختبار تقييمي للقلب، يقيسون مدى استجابة القلب للجهد الخارجي. فهنا يستخدمون الدوبيوتامين لأنه هو already راح يسوي مايوكارديال contraction، يعني يزيد الجهد على القلب، وبالتالي راح يعرفون مدى استجابة القلب للجهد الخارجي. السلام عليكم، اسمي بتول فاضل عبد الحسين. What are the most important drug interaction of the sympathomimetic؟ ضروري إنه نسأل عن الأمراض اللي يعاني منها المريض وعن الأدوية اللي ياخذها على مود نتجنب أي drug interaction ممكن يصير. Both sympathomimetic inotropic and vasoconstrictor interact with this drug وتؤدي إلى نفس الإفكت. أبركلونيدين اللي هو يستخدم بعلاج الجلوكوما inotropic or vasoconstrictor are predicated to decrease the effect of aberclonidine. بيتا بلوكر أكو منها selective وأكو منها non selective اللي لها استخدامات عديدة، منها في علاج الهايبرتنشن myocardial infarction arterial fibrillation، واللي راح تؤدي إنه نزود الإفكت مال الهايبرتنشن والبراديكارديا. ergometrin اللي هو راح يؤدي إلى أن يزود الريسك مال peripheral vasoconstriction. كونيتيدين اللي هو يستخدم بكنترول blood pressure in emergency hypertension، واللي راح يؤدي إلى أن يزود الإفكت of dopamine بالنسبة للإنوتروبيك، والفينيلفرين النورادرينالين الأدرينالين بالنسبة للفازوكونستراكتور.
اللي هو antibiotic راح يؤدي إلى أن يزود risk of elevated blood pressure. monoamine oxidase inhibitor اللي يستخدم treatment of depression راح يؤدي إلى أن يزود risk of hypertensive status. Abacarbone used in combination with other drug in Parkinson's disease راح يؤدي إلى أن يزود risk of cardiovascular side effect. كذلك نفس اليوز ونفس الإفكت بالنسبة للتوليكاربون والإنتاكاربون. Sympathomimetic vasoconstrictor also interact with this drug بالإضافة للدرج اللي قلتهم بالسلايدين السابقين. Theophylline, aminophylline اللي هي bronchodilator, الإفيدرين increase the risk of side effect when given with it. Minestrone decrease the effect of ephedrine. Moclobemide predicate to decrease the risk of hypertensive. Triacyclic antidepressant to decrease the effect of ephedrine. ويزود الإفكت مع الأدرينالين والإبنفرين والفينيلفرين والنورابنفرين والنورادرينالين. الأتروبين اللي هو مترياتيك راح يؤدي إلى أن يزود الريسك of hypertension. are the common side effect of the sympathomimetic. أهم السايد effect اللي نشوفها وهي الاناتروبيك والبازوكونستراكتور هي الهيديك, tremor, hesitomia, arrhythmia, peripheral vasodilation, nervous tension, hypersensitivity including bronchospasm. أغلب الأدوية اللي هي اناتروبيك والبازوكونستراكتور راح تسوي hypertension ما عدا الفينيلفرين اللي راح يسوي hypotension وimpaired glucose tolerance in diabetes patient. Angina in a patient with coronary artery disease. Excessive use of the vasoconstrictor can lead to gangrene. السلام عليكم. أحب أعرفكم بنفسي. اسمي هدى أديب أحمد. مثل ما شفنا بالسلايدات السابقة شرحوا زميلاتي شنو sympathomimetic drugs، شنو المين agents، indication، side effect، dosage form، كل هاي تعرفنا عليها بالسلايدات السابقة. أما بهذا السلايد راح نتعرف على مجموعة من sympathomimetic drugs اللي راح نستعملها بشكل caution with patient have other disease. عندنا correct hypovolemia أي البيشنت اللي نحاول نعدل سوائل الجسم إلهم. راح نشوف الدوبامين والدوبتامين راح نستعملهم with caution. أما البيشنت with hypertension راح نشوف دوبامين نيترامينول hydrochloride with caution. أما البيشنت with hyperthyroidism دوبامين دوبتامين نيترامينول hydrochloride norepinephrine phenylphrin hydrochloride. البيشنت with acute heart failure عندنا دوبتامين. أما البيشنت with acute myocardial infarction راح نلاحظ الدوبتامين نيترامينول hydrochloride norepinephrine phenylphrin hydrochloride with caution. أما بحالة الدوبامين راح نشوف in low dose of dopamine may cause acute myocardial infarction. عندنا البيشنت with arrhythmia راح نشوف الدوبامين with caution باعتبار إنه عنده side effects هي التكيكارديا. أما البيشنت with correct hypercapnia راح نشوف نيترامينول hydrochloride الدوبامين norepinephrine phenylphrin hydrochloride. والهايبركابنيا نقصد بيها هي excessive carbon dioxide in the blood. أما البيشنت with correct hypoxia راح نلاحظ الدوبامين نيترامينول hydrochloride norepinephrine phenylphrin hydrochloride. عندنا البيشنت with correct metabolic acidosis before starting and during treatment راح نلاحظ الدوبامين راح تكون بشكل caution. هذا السلايد راح نكمل sympathomimetic drugs that used in caution with the patient have other disease. راح نلاحظ بالديابيتس والإلدرلي دوبتامين نيترامينول hydrochloride norepinephrine phenylphrin hydrochloride used with caution. أما بحالة extreme caution or avoid in marked obstruction of cardiac education such as idiopathic hypertrophic subaortic stenosis ممكن إنه تؤدي إلى ischemic heart disease. راح نلاحظ الدوبامين used with caution. أيضا راح نشوف الدوبامين used with caution with occlusive vascular disease and severe hypotension. أما بحالة البيشنت with cirrhosis راح نلاحظ نيترامينول hydrochloride used with caution. أما البرزمنتال angina راح نشوف norepinephrine
phenylephrine hydrochloride with caution. عندنا بالبروستات disorder midodrine hydrochloride with caution. أما بحالة إنه استخدمنا الدراجز كدوزج form as injection راح نلاحظ بالsite of injection may cause necrosis. فإذا نشوف الميدودرين هيدروكلورايد والدوبامين used with caution. أما في حالة الدوبامين إذا استخدمناه continuous infusion أكثر من 72 ساعة راح نلاحظ ونشوف خاصية tolerance with dopamine. بهذا السلايد راح نتعرف على direction for administration of sympathomimetics drugs. عندنا دوبامين norepinephrine phenylephrine hydrochloride in case of acute hypotension are concentrating for intravenous infusion to be diluted before use. For intravenous infusion, give continuously in glucose 5% or sodium chloride 0.9%, diluted to maximum concentration of 3.2 mg إلى مليلتر إلى 5 mg per milliliter. راح نلاحظ incompatible with bicarbonate and other strong alkaline solution. راح نجي من هذا السلايد الدراجز اللي راح تستعمل بالكيس اوف هايبوتنشن اللي ذكرناها لازم انه نحاول نسوي لها ديليوشن، اما باضافتها ان جلوكوز 5% or sodium chloride 0.9%. بهذا السلايد راح نشرح طريقة الادمنستريشن of phenylephrine hydrochloride in case of cardiopulmonary resuscitation أي في حالة الإمرجنسي with intravenous use in adult. عندنا administration through central line result in faster response than peripheral administration. However, placement of central line must not interfere with chest compression. أي هو راح نحطه مثل الكاثيترز اللي راح يكون قريب على الهارت حتى يسهل عملية دخول الدراكس into central circulation. فإذا بالتالي لازم ما يتعارض مع الضغط على الصدر أثناء إنقاذ المريض في حالة الإمرجنسي. أما الدراج administration peripherally must be followed by flush of at least 20 ml sodium chloride 0.9%. مثل ما شفنا بالسلايد السابق إنه لازم الدراجز يصير لها dilution before used. هنا أنا مستخدم 20 مليلتر of sodium chloride بنسبة 0.9 على مود يسهل دخول الدراجز into the central circulation. لهنا خلصنا كل شيء يتعلق بالsympathomimetics drugs in cardiovascular system. أتمنى أنه تكون البرزنتيشن واضحة. Thanks for attention.